الشعوب ولا الفتنة في الوسط، وانت كيما راك complice الصغير فينا وانت يا الحلويات دير مليح في بالك بلي الصغير فينا، rappeur الصغير فينا في الجزائر يريبوندي لك ب clash، يلبس لك جبه وتروح تريح في الجنان ديالكم وتسمع الشاب حسني الله يرحمه. راك شايف message خوتي، هذا داخل في ثقافة تاعي خوتي، هذا message لكاع les rappeurs، جميع rappeur مغربي تونسي ولا جزائري، تدخل في beef مع rappeur ما نزيدوش ندخلوا البلدان، ما نزيدوش نطيحوا في الغلطات اللي طحنا فيهم. حنا كاع خاوه خاوه، الموسيقى خلوها في بلاصتها، الفتنة خلوها في بلاصتها. انا كرجله في الراب ما نطيحوش باليمات. انت طيحت للسيد بيماه، malgré عندي beef معاه، بصح يماه يمانا كاع، باش ديرها مليح في راسك.